بلادهم، يحبوا بلادهم، ماشي حاجه اخرى. بلاد لازم يولي العلم تاعهم يطلع. Lorsqu'il a posé la question, est-ce que علاش من التراجع كما قال سمير، ما علاش les joueurs راحوا؟ واش هو من بعد السر؟ السر هذوك من هي يكملوا يتكونوا. ما نزيدش كاع ندور بهذا ال football هذا، خليه لهم او ليهم ال football هذايا. C'est grave ce qui se passe يا ناس. لازم هنا نديفلوبيوها. ما نجيبوش هذوك اللي غير من هنا. نديفلوبيو هنا، ما قعدوش راقدين. عندنا لاعبين من الفريق الوطني. هذه قلت لك ماماني الله يرحمها تنجم تسير هكذا، تروح تجيب لك كاع les joueurs من هنا، n'importe qui، تحكم اي واحد يبيع اي حاجه، تقول له جيت تسير، يقول لك oui، ها تجيبوا لي les joueurs كاع اليوم من هنا. هذه حاجه واضحه. لازم تكون هنا. ديفلوباو هنا، خاطرش quand ils ont posé la question على la patte، كيما حنا عندنا la patte، les pays هادو كاع فيهم la patte. مالا ils ont tracé les objectifs، اليوم هنا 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 وتلحق لهيه. طوروا روحهم بالناس تاع كرة القدم. التماتيك اجتماع اللي يندار بين شي nommé par قدور وسليمان، nommé ال président. صح. اللي عنده الثقه التامه فيه، فهمني، وهو جمع les entraîneurs و l'équipe، les conseillers اللي معاه à travers la fédération sénégalaise, à travers les régions du Sénégal، داروا des objectifs لازم نلحقوا من تما هما يخدموا. اليوم ال résultat راهو التم. Bien sûr يقعد التما DTN من بعد 12 سنه، parce que التما DTN يديسيدي، التماتيك يديسيدي من ال A حتى لتحت، ماشي ال A لا لا وال C لا لا والبنات لا لا، يديسيدي على كل شيء، لان président fédération قال له انا اللي نحكم. تفاهمنا على السياسه تاع البلاد في الرياضه في ال football، ها وين نلحقوا. Alors امشي، اللي حب يمشي يمشي، اللي ما حب ما يمشيش. هذا هو السر تاع الخدمه يا سي رضوان. ونزيدوا نجوزوا l'autre étape. L'autre étape واش هي؟ هما le championnat des jeunes تاعهم. هل انت تشوف entraîneur ولا DTS يروح يشري l'arbitre en jeune باش l'équipe تاعو تربح ويبدا البندير في les réseaux sociaux واني ربحت؟ C'est du charlatan, c'est des charlatans اللي راهم هكذا تمشي الكره في هما. لا لا، هما احنا واش نعرفوا في كره القدم au niveau des jeunes؟ كون لي. العب، كون، ال résultat ما يهمنيش في les clubs، ما يهمنيش. انا يهمني نخرج شي دريريات ملاح، ندفع، الاخر يخرج يدفع. لا علاش القبه كانت تمد 1000 joueur، l'OMR رويسو حومه صغيره دخل مدت les plus grands footballeurs وقيلا في الجزائر، partout en territoire national. علاش؟ خاطرش ماشي قال البندير ولا البندير اللي يحكم في كره القدم. راني ربحت des champions تاع ال championnat تاع ميكي. واش من اعطيني واش عطيتني لعب Les jeunes شحال؟ L'équipe senior اعطيتني واحد في المستوى، وهذاك لو في المستوى في l'équipe A يبدا يطلع jeune، هذا promu في l'équipe nationale espoir et l'équipe nationale A. ها وال football كيفاه يمشي، تبدا هاك وتجي طالع. Mais كي ولا دار خالي موح ولات في كرة القدم impossible. ما تمدوش مثال بالسينيغال. السينيغال صح مثال روعه، mais شوفوا انتوما وين كيفاش راكم حابين، mais السيره اللي راهي فيها كره القدم. نعم يا ميسي. Moi, je préfère la franchise تاعو، la transparence تاعو. وانا قلت لك c'est même تهديدات les clubs، الفيدراليه ضعيفه، رضخت ونحات القانون de côté, et ça c'est ce qui arrive quand on a une fédération très faible. هذا هو. التصريح الاخير للسيد رشيد عيد محمد، تفضل، ايش حاب يدير؟ Ce qui est bien في ال football تاعنا هباك في المعجزات. لا ما نحبوش المشاكل. تفاهمنا مع les clubs، OK، واش عليه نحترموه. تفاهموا مع les clubs و les clubs يبعثوا لنا هكذا، بعثوا لنا les joueurs هكذا، وحنا عارفين واش صاير في certains clubs. Le statut international يجي باباه يخلص وتتكونفوكي لوليدو certains. Certains، صح. Donc واش من ال football هذا qui prouve بلي هذاك joueur اللي بعثو هذاك هو المليح؟ انا نشوف انا. ما يبعثليش l'entraîneur. انا نشوف، ما تبعتليش، انا وال staff تاعي اللي نشوف وين لحقنا. لحقنا هكذا في الحومه، ما صايره يا رب. ماشي هذا حبيتو. علاش قلت لك هنا نهار نتوحشكم برك نحبس من هاد l'émission هذه، ما نزيدش كاع ندور بهذا ال football هذا، خليه لهم او ليهم ال football هذايا. C'est grave ce qui se passe يا ناس. او لا لا، شوف سامر، اسمح لي، والله كان من الافضل رضوان كما تكلمنا في البدايه. نجيب U19. يخدموا شوية برك، يروحوا يجيبوا les U19. راهم في عطله، يخيروا les meilleurs، يديروا لهم stage. Depuis شحال؟ Un mois عندهم اللي يحبسوا U19، وتخير les meilleurs تحطهم en stage. وتجربه واحد وما كاينش يكسر لك راسك. وما كاينش ضغط على النتائج. اسمح لي رضوان، انا je suis pas d'accord. انا اذا قعدت بسكري من على 12 سنه، هذا هو السبب اللي يجعل ال football algérien. ولكن انا نطرح سؤال برك، التخطيط هو الصح، التخطيط وال programme و la programmation. واليوم احنا عندنا في les sélections U20 U17 عندنا 6 mois مازال ما درناش. Les sélectionneurs. Les sélectionneurs. ما كاش مدرب. هاو المهم. والناس وعندها عندها عندهم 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 ان كان عندهم عن قريب منافسات. كاس افريقيا، عندهم كاس افريقيا. C'est pas normal. Donc العمل هو اللي يجيب النتائج، ماشي طول المدة. 12 ولا 14 سنه. علاش؟ حنا الجزائر هي اللي l'organise. الهدف تاعنا هو c'est quoi؟ C'est la médaille d'or، c'est la médaille d'or. انا حبيت نعرف موقف الوزارة لما عندك اعترافات يعني publiques باللي ما قدمناش احسن فريق. مدة سنوات، وقال من 65 ولا 260، فكرني انت اللي على بالك، ما كاين والو. حوسوا يفهموا علاش ما لحقوش لهذا الشيء. داروا كيما اسبانيا. اسبانيا lorsque الوزارة تاعهم جمعتهم وتحوسوا يفهموا وعلاه في les autres disciplines كانوا parmi les derniers en Europe، جمعوهم كاع، حبوا، قال لك لازم نوليو الفوق. اسبانيا ولات à un moment donné هي dominer l'Europe. Président fédération كيعطيو له المهمه، هل هو يحكم في كره القدم ام لا؟ لا. هو يحكم في كره القدم. لا. هو يحكم كره القدم. عطاو له carte blanche باش يسير كره القدم. جاب معاه des footballeurs. هنا كاين footballeur؟ ما كان حتى footballeur هنا، ما كان حتى footballeur. ما يحبوش les footballeurs، c'est pour ça اللي ما ننجحوش، يحسدوا ويغيروا من les footballeurs. هما نا النية تاعهم واش؟ بلادهم، يحبوا بلادهم، ماشي حاجة اخرى. بلاد لازم السينيغال يولي العلم تاعهم يطلع. Lorsqu'il a posé la question, est-ce que علاش من التراث اذا متابعينا الكرام، كما كتعرفوا ان الاعلام الجزائري ما عجبوش الحال نهائيا منين شافوا كيفاش استقبلوا المصريين المنتخب المغربي، حيث انهم تزاد عليهم الغضب والازعاج كذلك. الاعلاميين ديالهم بداو كيهاجموا، كيقولوا هضره ماشي في محلها، قالوا علاش مصر كدير هادشي مع المغرب وما كديروش مع الجزائر؟ حنا عارفين ان المنتخب المغربي مرشح بقوة باش يدي هاد الكأس. وهنا بدات الغيرة تخرج للسطح من الاعلاميين الجزائريين. الاعلام الجزائري ما كيبغيش يشوف المغرب متفوق عليهم، كلما دار المنتخب شي انجاز كيبداو يقلبوا على السلبيات باش يطيحوا من القيمة المنتخب المغربي. ولكن الحقيقة اللي عرفها الجميع ان المنتخب المغربي سواء جميع الفئات السنية غادية كتقدم وكتوصل للادوار المتقدمة في جميع البطولات. اذا متابعينا الكرام، بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو اكثر من 10 like وتكتبوا لنا الاراء ديالكم اسفل الفيديو، لان الاعلام الجزائري كيشوف الاراء ديالكم وكيشوف هذه الفيديوهات كذلك، باش يطلع هذا الفيديو ويشوفوه الاعلام العربي والاعلام العالمي.